أخلاقه. كان نبينا صلى الله عليه وسلم متصفا بصفات حسنة، وكان أصدق الناس حديثا وأعظمهم أمانة، فلذا لقبه قومه بالصادق الأمين، لأنه لم يكذب قط منذ صغره. وكان أعداؤه يضعون عنده الأمانات، فما خان في مال أحد قط، وكان يرعى الغنم ليكتسب رزقه بعمله، وسافر إلى الشام مع عمه أبي طالب للتجارة. قصة بناء الكعبة وتحكيمه صلى الله عليه وسلم. لما بلغ النبي صلى الله عليه وسلم 35 سنة اجتمعت قريش لبناء الكعبة، وأرادوا أن يبنوها بناء جديدا. فلما بلغ البناء موضع الركن اقتسموا في الحجر الأسود، كل قبيلة تريد أن ترفعه إلى موضعه وتنال هذا الشرف، حتى وصل الأمر إلى الحرب. ومكثت قريش على ذلك أياما، ثم اتفقوا على أن أول من يدخل من باب المسجد يقضي بيننا. فكان الرسول صلى الله عليه وسلم أول من دخل المسجد في الصباح، فلما رأوه قالوا هذا الأمين ودينا بقضائه. فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم بثوب ووزع الحجر فيه بيده، ثم قال لتأخذ كل قبيلة بناحية الثوب، ووزع الحجر. ففعلوا حتى إذا بلغوا موضع الركن وزع النبي الحجر الأسود بيده على موضعه، ثم بني عليه. المسلمون الأوائل. أول من آمن بالنبي صلى الله عليه وسلم هي خديجة، ثم أسلم علي بن أبي طالب وهو يومئذ ابن 10 سنين، وهكذا أسلم زيد بن حارثة وأبو بكر وغيرهم من أشراف قريش. تعذيب قريش للمسلمين. ومضى رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعو الناس إلى الإسلام، ويئست قريش منه ومن أبي طالب، فنزل غضبهم على من أسلم من قبائلهم وأقربائهم، فعذبوا كثيرا من الصحابة، منهم بلال الحبش وعمار بن ياسر ومصعب بن عمير وغيرهم من المسلمين الضعفاء. بارك الله فيك، ما شاء الله.